هلا متابعين، رجعنا لكم حتى نكمل سلسلة جرائم وخوارق فندق سيسيل الملعون، ونكمل بهاي القصة ما بديناه بسرد أحداث القصص والجرائم اللي جرت داخل هالفندق بالتناوب. قبل ما أبدي قصة اليوم لازم أنوه إنه هالقصة لعشاق الرعب أصحاب القلوب القوية، فإذا كنتم من هالنوع هذه القصة لكم. مثل ما ذكرنا سابقا أنه هذا الفندق غريب، أكثر النزلاء ومن اليوم اللي تم افتتاح به الفندق مصيرهم يكون الموت إما بالقتل أو الانتحار، وبطرق غريبة وبشعة. إلي سلام الفتاة اللي تم العثور على جثتها داخل خزان ماء فندق سيسيل، منو هي إليسا وشنو هي قصتها؟ خلونا نتعرف على إلي سلام أكثر. فتاة كندية من أصول صينية، مواليدها أبريل 1991، تدرس بجامعة كولومبيا البريطانية في فانكوفر، وكان عمرها بوقت وفاتها 21 عام. إليسا سافرت من فانكوفر للولايات المتحدة واستقرت بفندق سيسيل المشؤوم رغم سمعة هذا الفندق التعيسة وكل الأقاويل والانتحارات اللي جرت بداخله وعمليات القتل والقتلة والمغتصبين اللي استضافهم الفندق الملعون. ممكن السبب لأنه مكون من أكثر من 10 طوابق، لأنه إحنا ذكرنا سابقاً أنه فندق سيسيل متكون من 19 طابق. وبعدين راح نعرف شنو علاقة 10 طوابق بوفاة إلي سلام. نرجع للتفاصيل، وقلنا أكو لعبة ممكن يكون لها علاقة بوفاة إلي سلام، بس شنو هي اللعبة؟ لعبة المصعد. كل فترة تظهر على اليوتيوب ألعاب رعب مثل لعبة تشارلي. إذا حبيتوا أسوي لكم حلقة عن لعبة تشارلي كتبوا لي بالتعليقات. اليوم رح نتكلم عن لعبة ثانية انتشرت على اليوتيوب، وهي لعبة المصعد The Elevator Game. تم اللعب بهاي اللعبة أول مرة كوريا عام 2005، لكن تاريخها القديم ما معروف. لعبة غريبة، واللي يفكر بتجربة مثل هالنوع من الألعاب ما أعرف بشنو ممكن ينوصف، لأنه ماكو إنسان ياخذ حالة للجنون أو الموت بإيده. خلوني ألخص لكم قواعد اللعبة بس شوية ركزوا. تحتاج اللعبة مبنى يكون به أكثر من 10 طوابق، وإن تكون أنت لوحدك. بالبداية تدخل المصعد وتضغط أرقام المصعد اللي راح أذكرها هسه بالترتيب: 4 2 6 10 5، يعني تبدي بالرقم 4 وتنتهي بالرقم 5. متفقين؟ زين. المصعد راح يوقف عند كل طابق ضغطت على رقمه، ولازم الشخص ما يطلع من المصعد وهو يمر بالأدوار اللي تم الضغط عليها. راح تصعد أثناء صعود المصعد امرأة، ما يصير إنه الشخص ينظر لها ولا حتى لانعكاسها على مرايا المصعد. عندما يوقف المصعد عند الطابق الأخير وهو الخامس، لازم يرجع الشخص يضغط رقم الطابق الأول، يعني الأرضي. زين، إيش راح يصير بهالحالة؟ بهالحالة إما ينزل المصعد مرة واحدة للطابق الأرضي، وهنا لازم الشخص يترك المصعد وما يلتفت خلفه أبداً، لأنه بهالحالة انمنع من أنه يكمل اللعبة. أو بالاحتمال الثاني يصعد للأعلى بدل ما ينزل للطابق الأول ويوصل للطابق العاشر، وهذا معناه أنه تجربة اللعبة نجحت، وممكن للشخص أنه ينتقل لبعد آخر، يعني العالم السفلي. فتبدي أبواب المصعد تفتح، ولازم الشخص يطلع بمكان، وهذا المكان يكون أظلم ما بي أي نقطة نور، ولا ممكن أنه التكنولوجيا تشتغل بهذا المكان، يعني يستخدم الشخص فلاش موبايل حتى يضوي المكان أو يستعمل لايت. ماكو أي شيء من هذه الأشياء تعمل بهالمكان، ولازم الشخص ما يبقى بهالمكان أكثر من ساعة. بهالفترة الجسم يبدي يثقل والتركيز يقل، فلازم يكون الشخص قريب من المصعد اللي صعد منه، وإنه يكون كاتب الأرقام اللي
صعد بيها إلى الأدوار على إيده، لأنه عندما الجسم يثقل التركيز يقل، فراح ينسى حتى ليتوه يرتبك وبالتالي يضيع. بعد ما يكمل يرجع من نفس المصعد اللي صعد من خلاله ويضغط نفس الأرقام اللي ضغطها عندما صعد المصعد، واللي توقف عند الرقم 5، وبعدها يضغط الرقم 1 وينزل ويغادر المصعد وما يكرر اللعبة مرة ثانية. هذا ملخص لعبة المصعد اللي ناس كثير جربوها ونجحت وياهم، لكن البعض الآخر ما رجعوا، اختفوا، لأنه الظاهر وصلوا الطوابق أعلى من 10 وضاعوا بالمالانهاية. زين، خلونا نرجع لإلي سلام وشنو علاقة وفاتها بهذه اللعبة. قبل 3 أسابيع من وفاتها، إليسا كانت ساكنة بغرفة مع فتاة شريكة، يعني بنفس الغرفة هي وفتاة قاعدين بالفندق. الفتاة اتصلت بالإدارة، إدارة الفندق، واشتكت إنه شريكتها بالغرفة تصرفاتها جدا غريبة ومخيفة. فإدارة الفندق فصلت الفتاتين غرفتين، كل وحدة لوحدها. المفاجأة إنه الفتاة اللي كانت تصرفاتها غريبة ومرعبة هي إليسا لام. بعدها اختفت إليسا وانقطع اتصالها مع أهلها اللي قلقوا عليها وبلغوا شرطة لوس أنجلوس قبل ما يعثرون على جثتها بأسبوعين. بعد فترة اشتكى نزلاء الفندق إنه الماء النازل من الحنفيات كان أسود وإلى طعم ورائحة جدا غريبة، وكأنما ريحة عفان أجلكم الله. أكيد اعتقدوا إنه أكو خلل بالمواسير. إجا فريق صيانة للفندق حتى يعرفون سبب المشكلة، فحصوا المواسير واللي كانت سليمة وما بيها أي خلل، فقرروا يفحصون الخزانات، وهنا كانت الصدمة. عثروا على جثة إليسا عارية تماما متحللة داخل خزان الماء، وصادف هذا اليوم 21 فبراير 2013. القصة أثارت استغراب آلاف الناس وتحيطها ألف علامة استفهام. شلون تقدر شابة توصل الخزان المي؟ المكان جدا صعب توصل له، 4 خزانات عملاقة، الطريق للوصول إلها بدون أي أدوات مستحيل. فشلون صعدت إليسا على الخزان واستقرت بداخله؟ الشرطة اقترحت فرضيتين: الأولى إليسا تم قتلها وبعدها النقلة داخل الخزان، لكن سرعان ما تراجعت الشرطة عن هالنظرية، لأنه السبب أنه هم ما عثروا على أي آثار مقاومة أو ضرب على جسم إليسا. واللي دحض هالنظرية أكثر أنه تقرير الطب الشرعي أكد أنه سبب الوفاة كان الغرق، فالأمر اللي خلى الشرطة يرجحون النظرية الثانية واللي هي كانت الانتحار. يعني على الرغم من أنه المحققين وضعوا فرضية الانتحار، لكن هم نفسهم كانوا ما مقتنعين، لا المحققين لا الناس كانوا مقتنعين، لأنه نظرية الانتحار بيها هواية عيوب تخليها مستحيلة، والأسباب هواية ألخص لكم إياها. ركزوا وياي حتى أعرفكم على الأسباب الدقيقة. أول شيء لازم نعرف أن الوصول للسطح صعب جدا. ليش؟ لأنه الشخص إذا أراد يمر من باب يصعد للسطح، هذا الباب يحتوي على جرس ونظام إنذار، فشلون قدرت إليسا تمر من هالباب بدون ما يرن الجرس أو نظام الإنذار؟ أمر غريب. وإذا نقول صارت معجزة وقدرت توصل للسطح، تواجهها مشكلة أصعب، هي صعود الخزانات. الخزانات كانت كلش عملاقة وكبيرة، ويحتاج الصعود للخزانات استخدام أدوات، ولأنه ما كان أكو أي أدوات، وإليسا لما عثرت عليها الشرطة كانت عارية مثل ما ذكرنا. هذا يعقد الموضوع أكثر وأكثر، خصوصاً أنه ما لقوا ملابس عند الخزانات، فشلون يعني تكون وصلت للسطح بدون ملابس؟ وخلها نفترض أنه هي صارت سبايدر مان وصعدت وتسلقت على الخزان، شلون قدرت تدخل لداخل الخزان اللي كانت عليه أقفال كلش كبيرة، وبالأخص الخزان كان مقفول لما عثروا على جثتها بداخله، فشلون دخلت وهو مقفول؟ بعد كل هذا اللي سمعته، كل الفرضيات الغير مكتملة الجوانب، الموضوع محير جدا
وغموض الوفاة خلى الناس يتجهون للفرضية الثالثة، هي أنه قتل إليسا تم من عوالم البعد الآخر، العالم السفلي يعني. تذكرون لعبة المصعد اللي ذكرتها ببداية الفيديو؟ هي مربط الفرس. الناس اعتقدوا أنه إليسا لعبت هاللعبة خاصة أنه هي من أصول آسيوية، اللي معتقداتهم غريبة شوية عن هذا الموضوع وعن المخلوقات السفلية، ويحبون يخترقون هالعوالم إما بالسحر أو طرق أخرى منها لعبة المصعد. ممكن أنه تكون إليسا وصلت للطابق العاشر، مثل ما ذكرنا داخل اللعبة توازن الشخص يختل، فممكن تكون نست أرقام تسلسل المصعد، وبدل ما تنزل للطابق الأرضي صعدت طبقات عالية وشافت أشياء ما ممكن تنشاف وتاهت بطريق لا عودة. زين، شنو اللي يأكد هالكلام أو يدعمه؟ نوعا ما لأنه ممكن يكون أقرب تفسير لطريقة موتها الغريبة. عندما عثرت الشرطة على جثة إليسا لام بدأت تبحث عن أدلة. أقوى دليل تحصلت عليه الشرطة هو تصوير كاميرا مراقبة داخل المصعد تم الساعة 3 الفجر. يوضح التصوير أنه إليسا كانت بوضع جدا غريب وخايفة من شيء مو مبينته الكاميرا. تدخل وتخرج من المصعد أكثر من مرة وهي خايفة، وتحاول تضغط أزرار المصعد حتى تحركه لكن بدون أي فايدة، وبالآخر تخرج من المصعد وتختفي من الكاميرا. وبعد فترة الغريب أنه بعد اختفائها يرجع المصعد يشتغل بصورة طبيعية ولا كأنما شيئا كان. ما تم حل قضية إليسا لام اليوم، وعلى الرغم من أنه سجلت على أنه هي حالة انتحار، لكن بعد أن ظهر فيديو المصعد خلى الناس والشرطة مذعورين يفكرون 1000 مرة بالسبب الحقيقي لوفاة هالشابة بهالطريقة الغريبة. أغرب شيء بالقصة هذا اللي حتسمعوه لأنه أغرب من الخيال. بعد ما توفت إليسا لام بفترة انتشر بالحي اللي موجود بفندق سيسيل الملعون، المكان اللي توفت به إليسا، انتشر وباء السل وموت عشرات وأصابوا بآلاف. بس تخيلوا شنو كان اسم الجرثومة اللي سببت داء السل. الجرثومة كان اسمها لام إليسا، يعني نفس اسم إليسا لام لكن معكوس. هذا الموضوع أثار جدل كبير وحير الناس أكثر بقضية إليسا الغامضة. ظواهر فندق سيسيل الغامضة بعد الجرائم اللي جرت بداخله كانت هواية مرعبة، لدرجة أنه بعض الناس سجلوا مجرد وصولهم من أمام المصاعد تنفتح من حالها وكأنما تدعوهم للعب لعبة المصعد. هذا الأمر خلى فندق سيسيل أكثر فندق مليء بالظواهر الخارقة للطبيعة وبوابة للعالم الآخر على ما أظن. هاي كانت قصة اليوم، أتمنى تكونوا راضين، وإذا بعدكم مكملين للنهاية كتبولي بالتعليقات شنو رأيكم الشخصي بالقصة وتحليلكم لسبب الوفاة، وشكراً.